بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أيامكم بكل خير، وأهلا وسهلا بكم في هذا الشرح. اليوم أشرح لكم تطبيق من خلاله نستطيع إنشاء عمل نقمة رنين للآيفون باستخدام هذا التطبيق، وتطبيق الرئيسي من شركة أبل اللي هو جراج باند. نستطيع إنشاء نقمة رنين. نذهب وإياكم لتفاصيل الشرح. صفحة 2 صفحة 9 مثلا صفحة 12 صفحة The ringtoner. تطبيق مجاني لفترة، اسم التطبيق تويب تونر. هذا التطبيق ندخل على التطبيق، تنبيه نعطيه السماح السماح زر بالإشعارات. The ring profile. بعد ما نفتح التطبيق يطلب منا بروفايل، ننشئ حساب بالتطبيق. لازم ندخل نضغط على بروفايل. هاي بروفايل نضغط عليه، يقول لنا ادخال رقم الجوال. ندخل رقم الجوال بالأرقام الإنجليزية، نحول كيبورد إنجليزي ندخل رقم الجوال. بعدها نعطي next. بعد ما نعطي next ندخل الكود اللي يجينا على السيم كارت. الكود يجينا على السيم كارت على الرسائل. ناخذ الكود وندخله بهذا التطبيق. بعدها نعطي next. بعد ما ندخل الكود ندخل كلمة سر المؤلفة من Profile. 8 أرقام، هو من 8 إلى 20. سواء دخل 10 15 8 أرقام، بس الأفضل ندخل 8 أرقام. كلمة أرقام إنجليزية 2، أحرف إنجليزية 2 العفو، وبقية أرقام إنجليزية. Profile. زر وبعدها نعطي next. وبعدها نكتب اسم الشخصي نكتبه، نعطي دان ونكست، ونفتح عندنا التطبيق. الآن أنا عامل حساب هذا التطبيق، سأدخل عبر Produce ring local video. عندك لوجو فيديو، الفيديوهات في مكتبة الصور، يعني الفيديو المحفوظة عندك. من هنا نجيب فيديو، ومن خلال مجرد ما نجيب فيديو سيتحمل التطبيق ويحول إلى نقمة رنين، ونسوي نقمة رنين ويتكفل بالأمر مجرد ما ناخذ الفيديو. Files. عندك فايل، الفايل بالآيفون، مكتبة الفايلات في الآيفون. المواقع مثلا عندك فيديو في جبار أو في أي تطبيق حمل. تحميل فيديو، نعطي مشاركة وحفظ في الملفات. بعدها نختار موقع ونعطي إضافة. بعد نفتح التطبيق نأتي إلى فايل، نجيب الفيديو من مكتبة الملفات. Files. Local library. وعندك لوجو لايبراري، مكتبة ميوزك ما فيها موسيقى. Local video. فأنا راح أجيب فيديو من مكتبة الصور. Local. تنبيه عدم موافق. نعطي موافق السماح بالصور. الغاء لحظ ألبوم العناصر الفيديوهات. نجيب فيديو من مكتبة الفيديو. الغاء فيديو 3 دقائق. هذا فيديو. في شريط تحديد. أضغط على تحديد. Close. أتالا. بعد ما أضغط على تحديد أضغط على التالي. ادخل اختر الغلاف. بعد ادخل الغلاف. هنا اختار صورة تخليها على الفيديو، ما احتاج اسم النغمة 600 مسح النص. اسم النغمة راح اكتب اسم للنغمة. حقل امسح النص. جاري التحرير. اكتب اسم النغمة. M more. لوحة المفاتيح. ميم خاء عين خاء هاء دال ياء. كتبت اسم النغمة، بعتها المس ب4 أصابع فوق الشاشة. اختر اسم حقل النص. والصفحة يمين يسار اضغط على دان. زر. بعد ما اضغط على دان اختر اسم النغمة مهدي مسح انشاء. زر. اضغط على انشاء. Close. بعد ما اضغط على انشاء قم بالتسجيل. ادخل رقم الجوال. حقل النص. ادخل رقم الجوال. حقل النص 123. احول الكيبورد الى انجليزي، الارقام الانجليزية. اكتب رقم الجوال 0 7 7
3, 2, 0, 7, 7, 9, 0, 9. بعد ما كتبت رقم الجوال ألمس بأربع أصابع فوق الشاشة. Close. قم بحقل Next. أضغط على next. Next. مع تم زر الرجوع. بعد ما أضغط على next Enter your 28. هل نسيت كلمة 28 حرفا؟ حقل أدخل نص كلمة مؤمنا. السر اللي ناشئهم سابقا في هذا التطبيق، أدخلها. حقل نص تحريف اتجاه نمط الكتابة. AK. أدخل وإذا ناس كلمة السر قل لي نسيت كلمة السر، وراح إذا فتحت التطبيق ومشيت بحساب، وإذا ناس مسحت التطبيق أو بخطأ تطبيق ومسحته، فيمكنك تغيير كلمة السر عبر ضغط على نسيت كلمة السر. بعد راح يجيك تدخل رقم الجوال ويجيك كود، تدخل كود وبعد تستعيد كلمة السر وتغيرها. الآن راح أدخل كلمة السر اللي ناشئة في هذا التطبيق. Toolbar done. Toolbar done. W. Whiskey. أرقام إضافية. 2 1 9 2 3 0 0. بعد ما كتبت كلمة السر زر حقل مسح النص. ألمس بأربع أصابع فوق الشاشة. هل نسيت كلمة Next. أضغط على next. Next. Back. زر بعد ما أضغط على next ادخل اختر الغلاف. اسم النغمة مهدي. مسح النص. أنشاء. زر أضغط على إنشاء. أنشاء. ننتظر جاري المعالجة. أنشاء. مسح النص مهدي. اسم النغمة. اختر الغلاف. ادخل Back. اسم مهدي. مسح أنشاء مسح مهدي. اسم النغمة. اختر ادخل Back. اسم مهدي. مسح قيد أنشاء. قيد زر تقدم. جاري المعالجة. أنشاء قيد تقدم. جاري المعالجة. الانترنت ضعيف يبقى شوية، ننتظر. أنشاء زر قيد تقدم. ننتظر. أنشاء قيد تقدم. جاري المعالجة. أنشاء زر قيد تقدم. أنشاء زر ما يبقى تحملوني. أنشاء قيد مسح مهد. اسم اختر ادخل Back. اسم مهد. مسح قيد أنشاء زر أنشاء زر قيد تقدم. Play. زر الآن انفتح عندي. تم الحفظ في الملف الشخصي. تم الحفظ في الملف الشخصي. جرس ما أضغط Set على his ringtone. جرس زر راح يطلع لي خيارات المشاركة. ما استطيع ارجع للملفات. بستطيع ارجع للملفات لكن معقدة شوية. صورة تم اضغط صورة على جرس جرس تطلع لي خيارات جرس. المشاركة. Set his ringtone. هاي خيارات مشاركة. نسأل مسجل نسأل Fiber. فاختار قابل نسخ للتحريك. الى جراج باند. نسأل جرد بند. نسخ زر إلى قابل جراج للتحريك. هذا جراج باند راح احط لكم ايضا في توسيع الوصف التطبيق اللي من شركة ابل الرئيسي. جراج باند احطكم فيها في توسيع الوصف مع التطبيقات. نسأل اضغط نسخ الى جراج باند. استغت قائمة. مجرد جرد ما بند. الحديث على جرد بند. اضغط عنوان على جراج باند خذان مباشرة الى هذا جراج باند. إضافة بحث مهدي في انتظار تحميل هاي ملف. النغمة. الآن أسحب بشكل عمودي، العفو بشكل أفقي. أسحب من الأعلى إلى الأسفل. بحث مهدي في انتظار تحميل. بشكل أفقي أسحب من الأعلى إلى الأسفل. سحب العنصر. سحب. معلومات علامات مشاركة. أضغط على مشاركة. ألغاء مشاركة الأغنية. بعدها
أغنية. نغمة رنين. نغمة رنين، اختار نغمة رنين. يلزم الضبط طول النغمة الخاصة بك. الصفح عامو أخلي الموبايل بالطول، والصفح بشكل عمودي من الأعلى إلى الأسفل. متابعة. أضغط على متابعة. تصدير النغمة. تصدير اسم بعدها تصدير زر. أضغط على تصدير. قلنا الصفح عمودي، نخلي الآيفون عمودي ونصفح من الأعلى للأسفل. اسم تصدير. أضغط زر. على تصدير. الحديث على جرة الإضافة. بحث. مهدي. مهدي في انتظار. تم تصدير النغمة بنجاح. موافق. زر. النغمة بنجاح. الحديث على جرة غبن. بعدها نروح للإعدادات. نشوفها. الأعدادات. هاي الأعداد. بحث. عدم الأصوات والحد. تم التنبيه. الاهتزاز. النغمات وتنبيهات. عنوان. مستوى صوت. تغيير. لن يتأكد. الأصوات. نغمة الرنين. تم المتج. تنزيل. النغمات. أحمد. السيد. أغنية. سيد بهاء. صص. على أدل. على الزور. لؤي. مقتدى. مهدي. هاي النغمة اللي الآن حولت، هذه صارت عندي الآن. لا نحتاج بعد لا تطبيق مسجل صوت وتطبيق ثالث رابع. من خلال التطبيق نستطيع إنشاء عمل نغمة رنين. هذا كله في الشرح، أتمنى أن ينال إعجابكم، وفي الختام تقبلوا تحياتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. جميع الحقوق محفوظة لدى قناة